شلونك اخوي ابو غويزي؟ والله يا اخوي الحمد لله، انت شلونك؟ والله مشتاق لك اني وعزك حيل يا اخوي. الله يحفظك، شلون امورك؟ الحمد لله. اقول لك اخوي ابو غويزي، ها اخوي. اريدك تسولف لي سالفة الديك. اي والله يا اخوي. اخوي هاي سالفة دي السالفة والله. اي والله انت اسمعها. اي يوم من ردت لي كفيل على مو السلفه. اي. اي شو كل اللي اروح له هذا يقول لي كافل وهذا يتعذرني وهذا يقول ما اقدر، تالي والله وقعدت لي بواحد قال ابو غويزي سهلة بس تعطيني. خوش. ها ساومك من لا هو الرجال باب شقه، قلت له عمي اذا استلمت السلفه ابشر، قال اريد ديك عرب. سهلة هاي، لا. اخوي الله سهل واستلمت السلفه، رحت جبت له بعد تدري. اي خوش. اتفاق. عافية ابو غويزي. اي رحت جبت الديش وقلت له اليوم غداك يمي. عافية. حطيته لام غويزي قلت له عمي سوي لنا غدا، هذا الزلمة غدا يمنا. خوش. وانا قاعد يمه بالاستقبال وهناك واسمع لك الصيحة صارت. يا ابوي. ها شكو؟ يا ابو غويزي. شكو؟ جيت ارقد دخت انا، جيت اركض لقيت ام غويزي واجعه بالمطبخ. اي خويا وحال الضيم حالها، قلت لها وش بيك؟ شكو؟ قالت الحاج انا هلست الديش ورد اجيب سكينة شقه واجى البزون ولقفه، قلت ولا قال ذاك ذاك ذاك. طلعت اركض وانا بعد شلحت صحت وك غويزي الحق. غويزي جاي يسوي، احنا مشترين لنا كنتور مستعمل وجاي يدقدق بيه يسوي، قلت له قال ها ابويا، قلت له ولك الحق البزون اخذ الديج. التفت هيك القف شاكو شاكو وراه ورا الديج ورا البزون. طلع بالشارع يريد ما ادري شنو اخوي وانت هفه بالشاكوش. وين اجت شاكوش؟ هذا هم مثل غويزي اخوي وبجامه مال السيارة مال جارنا وسواها طحين. اويلي. وما عافى بعد شو سوى؟ اركض القف لك ثلاثية وراه هذا طفر على جيراننا، صنقر على الباب غزال. وهذا هفه بالطابوقه. عافية. جارنا ابو احمد خطيه طالع يروح يصلي بالمسجد وتجي الثلاثية بقصته وتكومه. اويلي شلون صباح غويزي يركض، قلت له ولك وين الديس؟ قال ابوي يا ديس. الدور قطفته بالطابوقه وجت بوش ابو احمد وهسه تكون بالشارع. يا والحظ اخوي الدور التهينا ابو احمد ونشيله ونركض للمستشفى. يا ديك بعد وست زرارات. اويلي. رديت على ام غويزي خطيه، هم حال الضيم حالها وهم للمستشفى وطلعتها كسر بالحوض. قال اخوي ولا حصلنا الديش والبزون اخذ الديش وفله ولا تغدى الرجال يا غدا. تالي اخوي واقوم وافصل لك ابو احمد. اويلي. واشتري جامه للسيارة. اي خوش. وعلى لحية عمك ام غويزي وعملية بالهند و3.5 ملايين. اويلي. وتالي ما تالي وينطبق على ابو غويزي المثل. اي اويلي. ما سمعان يقول له لا شنو هو المثل؟ اذا هاي مثل ديش خوش مرقه وخوش ديش. لاحظت برجيلها ولا خير سيد علي. معقول ابو غويزي؟ يابا وروح شنشوف.